J'espère que ça va marcher. Ok, sans problème. Sans problème. Je vous rappelle tout à l'heure. Je vous rappelle tout à l'heure. Je vous rappelle tout à l'heure, ouais. Ok. En tout cas, je t'envoie les photos déjà par email. Tu vas voir. Et après, on peut venir, ok. Allez, à bientôt. Ciao. Après, c'est Mohamed Adouzi. مرحبا. Oui, tu vas aller chercher. مع قاعدين نخدموا على فيلم ان شاء الله فرنسا، ومحمد producteur معناها منسق معاه. Un rôle d'un gardien d'école, le film Chido de l'époque des années 40, 45, 40, 45. C'est en Tunisie, période تاع الاستعمار، و voilà, gardien تاع l'école وباش يبدا يعني باش يبدا gardien, comment dirais-je, يعني ي appliquer يعني في des affaires مع les Français. فيلم يعني بروحها بيع طرح معناها، يعني من جماعة اللي بايعين الطرح الفرنسيس و comment il passe يعني باش bon, grosso modo باش نحكي لك، يعني on essaie juste un petit peu de regarder méchanceté genre فهمت، juste on va dire 2-3 minutes, juste باش انا نجم نعطي juste يعني بثلاثة. انت قصدك؟ انت فكرت شكون قال ياخذ rendez-vous؟ Oui, si vous voulez. Mais c'est un petit peu à la française. قبل اللي كانت عبيد يعملوا يفهموا رسالة إلى تونس، إلى غزة. حضرتك باش يلعب. Ouais, normal, les téléphones, les rendez-vous. Pas Cassine. أنا يقول لك سي. ايه كاسين باش يعطوني دور، فاهمين؟ شكون شكون؟ كلموني في التليفون. استنى شوي، استنى شوي. هاي. سامحني، معنا سي يونس خاطر نكملوا. استنى شوي، استنى بعد شوي. نكلموك. استنى شوي بس. مش حد شيء. شنو؟ مش حد شيء. فاش تحكي انت؟ غير مش شكون دخلوا هنا؟ ليش شنو هي الحكايه؟ عندي rendez-vous، شنو دخلوا؟ مش مشكلة، عندك rendez-vous. سامحني، عندنا rendez-vous مع ممثل، انت شكون؟ ممثل انا زاد عمري كامل وانا قاعد نمثل، شنو من عام 40 سنه نمثل، هو يكتب ويمثل في التلفزه وفي السينما وسيناريوهات، خلينا ولد عمي نخدموا شوي. ايه اه يا اخي، ايه مثلا هيك ايه، خلينا نحط حوايج. مش تبعك، مش تو مش يحكي بجد. لا لا. رشوة رشوة رشوة. سامحني تو، انت شنو جيت تعمل؟ انا دخلت من الباب، منين ندخل؟ لا لا. لا. شكون انت؟ هاي توا عيطولي. يا مرحبا، ارجع. انا نكمل السيجار ونمشي. لا لا لا، كمل السيجار خاطر ما نفاتوش في البيت. يحكي معنا وشوف. شوف انت بقى حكيت. لا لا، مش مشكل، ما نطلعش الوقت، معناها كل شيء ينفع. هو سيد. شو الحالة دي؟ سعيد. طيب انا ما حبيتش نعمل حتى شيء. هو يا ولدي سيد سيد ما حبش حتى واحد يفهم. يونس فهمت؟ ما تدخلش. اعطينا السياسة، اعطينا الفلوس، اعطينا الواحد شيء، حتى واحد ما حب. لا يا ودي، لا يا ودي سيد، يا ودي سيد، سيدني ما تحكيش معايا، ما تحكيش معايا. تو ناخذ الواحد، تو باش ناخذ، نقعد هنا باش ناخذ تو، باش ناخذ، باش ناخذ. هكا بحث. شنو الحكاية؟ تعيطوني وتهبلوني. انا نحب نخدم، نحب نخدم، شوف نحب دور. اعطيوه دور، اعطوني دور، اعطوني دور. شنو هو الزحمة؟ يا معايا اعطيني دزه كي الكلب اللي ما حبش تخدم. اعطيني خليني نخدم على روحي. طب شوف اخويا شنو هو انا عملناها ثورة. شو عملناها ثورة؟ عملناها ثورة باش ندخلوا بالسكاكن على العباد. شنو ندخلوا بالسكاكن؟ هاي ما حبتش بالسياسة. احكي بشوية، احترم روحك، نحي السكين. نحاها السكين، نحاها السكين. تفضل معنا ما يصيرش. انا ما عادش نتفضل، انا قاعد هنا وهذاك انا ما نخرج الا بالخدمة. لا بعد باكش باكي. ابعدني 10 متر وكلمني يا عم. ابعد 10 متر، ابعدني 10 متر وكلمني، راهي عندي حكي، انا عندي تعطيني بيري في برجل، تعطيني بيري في برجل او كلمة تاع انت تري خلي لا مانيش قايل. هاي قوم عاكس، هاي قوم ورحمة الجمال راني قايل. انا مش قايل ولا فكرون يا ودي سيد، يا ودي هذيك شنو نحكي؟ سيد اعطيهم شوية هكا. محمد شنو؟ اسمعني. يقعد فيصل، يقعد فيصل، هاتيني فيري خذها عاد خالد باهي. لا حسك حسابك بعد تاني. باهي لا حسابك بعد تاني. تو نقول لك هذا انت جبت الروح. لا جبتها والله، جبت الروح. يا يونس يجيب الروح. يسيب يضرب فيا. يا انت البيا، يا انت البيا. كذا سي با سي سي هكا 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 هكا. شو قد من كذا؟ باهي هز امشي غادي. اعطيني مصطفى محمد الكابوس هذا اللي نحاه هو. لما رجعوا هو احمر، لما رجعوا هو احمر كي كابوس. والله لما قعدت يقعد باهي لحظة واحدة خليني نقول لك انا حياتي ودخاني ومشاكل وكل شيء. شديتوني انا وهو تحت فيا ضرب. انتم توا شديتوني. جيت باش ناخذ خدمة حتى نولي ناخذ خدمة. باهي هيك هاو خلينا نتكلموا معاك. يا فيصل، يا فيصل، نحكي الخدمة مش هكا. خدمة كل واحد يجيب ريتو كيفاش يضرب فيا مرة. دخلوا البيرو. ريتها تبكي. حرام عليك، الراجل جايبته كيف كي عرفت فيها. والله حرام عليك. لو كلكم وليتوا ضدي. انا باش اروح انا ويدعو ربي بالنسبة. اللي هو يا ولدي ريتو ال casting هذايا، خليني نقول لك اسمعني يا حاج، ال casting هذايا ما فماش من casting caché. اعطيني دخان. هذا اعطيني دخان. هذا اعطيني.